شو هيدا يا عمي، شو هيدا؟ شو هالجسم الخزيق هيدا؟ يا أرض احفظي ما عليكي. مساء التفاح الحلو، مرتبط لو متاح؟ لا مش متاح. ايه ده؟ ايه الحلاوة دي؟ ايه مالك في ايه؟ يا مسا ديسباسيتو، ممكن رقمك لأنه نسيته؟ لا بأس. سؤال يا بنت الناس. تفضل. أنت حرف عطف شيء؟ لا ليه؟ لك لأنك كثير wow. شو غليظ؟ ضعيف. شو طيبة؟ يقولون طحين ماكو بالسوق، لعاد هذا الكيكة من وين؟ ها شنو انت ما عندك خوات؟ اوه very bad. مساء التوت على احلى كتكوت. اموت بغرامك، ممكن تعطينا انستغرامك؟ ما غر. لك ان شاء الله بيقبرني النص بطن، على طول بسينا قطن. لك حبك خزقني خزق ومزقني مزق ولزقني على الحيط لزق. يقطع عمرك ما اغلظك. جيناك بهاية واهلك وفاية. مساء الجرجير، ممكن اخدك وطير؟ لا مش ممكن. انا قلبي حبك، اعطينا واتسابك. ما بلا مربى انت. عيونك خلقه لو سرقه. ترى هذا الشيء ما يخصك. هوب هوب هوب. واذا الحلو متضايق بناخده على الحدايق. وابا يا وقح. انت كلية اثار يا بيت؟ ليه يا؟ اصلك تحفة واموت بالبنات المحنطه. غور من وشي احسن ما اطلع عين امك. الله.